अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला आयतुल कुर्सी तजवीद के साथ सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा अल्लाहु ला इलाहा अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु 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 अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम अल हय्युल क़य्यूम अल हय्युल क़य्यूम अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु لا تأخذه لا تأخذه سنة ولا نوم سنة ولا نوم سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يشفع عنده يشفع عنده من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه إلا بإذنه إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يعلم ما بين يعلم ما بين أيديهم
أيديهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما خلفهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء ولا يحيطون بشيء ولا يحيطون بشيء من علمه من علمه من علمه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء إلا بما شاء إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات وسع كرسيه السماوات وسع كرسيه السماوات والأرض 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 وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم